القشطوطه دي جننتني، اقسم بالله جننتني. بشوف فيديوهاتها على النت بتجن. بقولت بقى لا، ما انا مش بصوا، لا مش هينفع كده الكلام ده، لازم اعملها، لازم اعملها، وخايفه تبوظ مني يعني. كنت عايزه اعملها وخايفه تبوظ مني، لاني عارفه ان هي حاجات متكلفه، حاجات كتير قوي. فانا بقى قلت لا، عشان اعمل القشطوطه دي اشغل الدماغ. بصوا بس مبدئيا كده على العظمه اللي انا عاملاها، بس دي الاول كده ادوني كده عظمه كده، ما علينا. فانا قلت بقى ايه، بما اني عامله صينيه كيكه كده حلوه، قلت هاخد منها قطعه. تمام. ما هو اصلا القشطه دي عباره عن كيكه، تمام، في متسقيه لبن، تمام، زي كيكه الحليب كده او التريشاري، انا مش عارفاها قوي بصراحه، بس انا عارفه ان الايه القشطه دي عباره عن ايه، كيكه محطوط عليها لبن. فانا جبت الكيكه دي وايه، وشلت القشره، تمام، عشان ايه نسقيها لبن زي القشطوطه. ما هما بيقول لك القشطوطه دي ايه، لبن بقى وكده. فانا جبت، بصت عشان لو باظت مني ما تبقاش الدنيا كلها باظت، هي الحته دي نشوفها الاولانيه. هاكل بقى الحته دي ونكمل، تمام. قلت بقى ايه، اجيب بقى اخد قطعه كده واشيل الحته اللي فوق منها دي، واسقيها بربع كوبايه لبن، تمام، ماشي، عشان ايه الخسائر تبقى قليله بمعنى اصح، ماشي. فرحت جايبه اللبن بقى وايه سقيها بقى كده زي ما انتوا شايفين، ماشي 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 ماشي. خلاص. فجبت اللبن بقى وسقيته. انا عايزاها بقى ايه تبقى طريه، هي اصلا القشطوطه دي طريه جدا، فلازم تبقى طريه، فهنحط لها لبن ياما بقى، اللي هو ربع كوبايه اللبن دي يعني. بس شايفين اصلا الطبق فيه لبن قد ايه، فانا برج كده الطبق كده عشان اللبن كله يخش ايه جواها، تمام. انا عايزاها تبقى طريه، بصوا اصلا شايفين لونها اتغير ازاي من اللبن، بس كده. واقعد بقى ايه ازقها كده في اللبن كده شويه، عشان ايه تبقى زي السكينه في الحلاوه كده، ماشي، يتعاملوا ما كده وياخدوا ايه اسمها ايه، ياخدوا ويدي بشكل ودي، ماشي. بس شايفين، شايفين بصوا اصلا لونها اتغير ازاي اساسا يعني، شايفين، مش عارفه ايه البتاعه دي، ما علينا، محدش يركز يعني. فالمهم يعني